السلام عليكم. اليوم جيت نهضر لكم على كومبيس فرانس اللي هي واحد لا بلاتفورم اللي كتهم التلاميذ اللي بغاو يتبعوا الدراسه ديالهم في فرنسا، الدراسه العليا في فرنسا. الوغ لا بروسيدور ديال هاد السنه هادي هي مخالفه على السنوات الماضيه، بحيث ان لي انسكريبسيون سور لا بلاتفورم كومبيس فرانس بدات في لو 1 اكتوبر وغتنتهي في لو 15 نوفمبر، يعني عطاو واحد المده قصيره للتلاميذ باش يتسجلوا. داكوغ، هذا على ان هاد الانسكريبسيون هادي كتهم التلاميذ اللي بغاو يتسجلوا في لي بروميير اني في لي زونيفرسيتي. دونك كاين ان غران شوا بالنسبه لي زونيفرسيتي لي فرنسا. كاين اوسي بالنسبه للتلاميذ اللي بغاو يتسجلوا في لا بروميير اني باس اللي هما لي زيتود دو سونتي اللي فيها لا ميديسين، فيها لا فارماسي، فيها لي انفيرميي اكسيتيرا. كاين كذلك لي زيكول d'architecture. كاين لي بوليتك، ce sont des écoles des ingénieurs post bac. alors bien sûr باش نسجل في هاد لا بلاتفورم ولا باش نمشي نكمل الدراسه ديالي برا، ضروري خصني يكون عندي ان سيرتيفيكاسيون دو فرونسي، سوا لو تي سي اف سوا لو ديلف سوا لو دالف. دونك هنايا يسوفي انك تشوفوا لانستيتو فرونسي اللي قريب للمدينه ديالكم ولا لو سونتر كولتوريل فرونسي اللي قريب للمدينه ديالكم، وغادي تسجلوا فيه وغتمشي دوز الامتحان، وغادي يكون عندك كوثيقه اللي غادي تمكنك باش تتابع الدراسه في الخارج او في فرنسا. الوغ بالنسبه للتلاميذ اللي ما قدهمش الوقت باش يتسجلوا في لو تي سي اف ويدفعوا افون لو 15 نوفمبر، كاينه اون اوتر بلاتفورم اللي هي باركورسوب اوسي. سي اون بلاتفورم اللي كتهم التلاميذ اللي بغاو يسجلوا في فرنسا او يكملوا الدراسه العليا في فرنسا، سورتو بالنسبه للتلاميذ اللي بغاو يديروا لي كلاس بريبا ou bien BTS، او بالنسبه للطلبه اللي بغاو يسجلوا في لا دوزيام اني ou bien في لا تروازيام اني ou bien في لي ماستر اكسيتيرا. دونك هادي سي اون اوتر بلاتفورم اللي كتفتح لينا كذلك افاق باش نسجلوا في فرنسا. الوغ بالنسبه لهاد لا بلاتفورم هادي كتبدا الانسكريبسيون فيها كيبداو في لو 20 جانفيي وكينتهيو في لو 11 مارس. alors bien sûr في les inscriptions كتكون عندك الحق في 10 ديال لي فو، وكل فو فيه دي سو فو، تما غادي تختار على حساب لا فورماسيون اللي بغيتي دير. alors جيسبر انكم تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم دي كيسيون ممكن تخليوهم في لي كومونتير. et bonne chance et bon courage.